السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه أول مرة كنهضر معكم بالصوت. بغيت نشارك معكم التجربة ديالي بالنسبة للطلبيات اللي جبتهم عن طريق شركة ديال أمازون اللي هي كاينة في العالم كامل، ولكن هذا بالنسبة لي أنا الشهادة ديالي غتكون على بالنسبة لأمازون اللي هي تابعة للإمارات. يعني الشركة اللي في الامارات كيف داير الخدمه ديالهم، كيف داير التوصيل، الطريقه ديال التعامل ديال الموظفين مع يعني الزبناء، واش كيستجبوا واش ما كيستجبوش، واش البضاعه كتوصل مهرسه او لا. ف يعني بغيت نشارك معكم هاد الخطره، بغيت نشارك معكم. هي دائما انا كنطلب منهم، ولكن هذه اول مره بغيت، لان طلبت شي حوايج اللي هما خارج الدوله ديال الامارات اللي هما من امريكا. فداك الشيء علاش يعني غنقول لكم نشارك معكم امتى وصلوني وكيفاش وصلوا، واش وصلوا يعني بخير وعلى خير، واش مهرسين واش ما مهرسينش، واش فيهم شي مشاكل. فان شاء الله رب العالمين هانتوما معايا في فيديو، وغادي نفتح كل كرتونه بوحديتها ونكتشفوا مع بعضياتنا شنو بالداخل وشنو المنتجات، واش هي هذيك ولا لا. بالنسبه للكرتونه الصغيره كنت طلبت طلبيه ديال واحد الجهاز زوين فيه القرآن الكريم، فيه الاحاديث النبويه، فيه بزاف ديال الاشياء. هو نفتحوا قدامكم وتشوفوا. الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت هذا للكافرين. الريموت ديالو ها هي باين فيها كل شيء، فيها الرقية الشرعية، فيها صحيح المسلم وصحيح البخاري، فيها حسن المسلم، فيها الآذان، فيها اللغة العربية بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش الناطقين باللغة العربية، فيها بالإنجليزية كتشتغل بالبطاريات، جوج بطاريات باش كتحكمي فيه، تحكمي حتى في الضوء. هو ممكن يكون عندك اللون الصفر، بغيتي اللون الاحمر، بغيتي اللون البرتقالي، بغيتي اللون الابيض. هادو كلهم انت كتحكمي بيهم فقط من هذيك الجهه اللي انا وريتكم دابا في الريموت. راه هما الفوق بالاحمر، هذوك كتحكمي انت بالالوان اللي انت باغا مثلا في الليل تبيتيها في الغرفه بلا الصمات، تخلي مثلا مصباح او شيء، هذه زوينه تخليها في اللون اللي بغيتي. وفي نفس الوقت بالنسبه للدراري مزيان يولفوهم ينعسوا على كلام الله، وحتى بالنسبه للناس الكبارين اللي مولفين كيقراو الليل او شي حاجه. وهو بكل شيء عليم. وإذ انا دابا قال غادي ربك نجرب معكم هادو اللي فيه للملائكة لي بروغرام اللي فيه، وكومسا صحيح غنجربوه ونشوفوه. البخاري. حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة. صحيح المسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال لما نزلت هذه الآية يا أيها الرقية الشرعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذان. الله أكبر. الله أكبر. Repeat on. أشهد أن لا إله إلا الله. لغة النظام العربية. أشهد أن لا إله إلا الله. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: اذكر يا محمد إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة يخلفني في تنفيذ أحكامي فيها وهو آدم. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها بالمعاصي ويسفك الدماء يريقها بالقتل كما فعل بنو الجان. سورة يوسف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والإضافة بمعنى من المبين المظهر للحق من الباطل.
بالنسبه لهذا الجهاز هذا كيجي معها هو الريموت ديالو كما شفتوها، كيكون واحد الكتاب كيشرح تفسيري، كيشرح كل الطريقه باش يتشارجا، الاسماء الشيوخ اللي كاينين اللي كيقراو قران، الاختيار هكذا كيجي هو. وهذه هو الغلاف اللي كيكون فيه، كيكون هو داخل واحد العلبه بيضاء، ها هي هذه كيكون هو هنا لداخل، كيكون الشارجور لان كيتشارجا باليو اس بي او عن طريق شارجور، كيتشارجا بحال التليفون، بحال باش كنشارجيو الموبايل نفسه. ممكن نربطوه عن طريق التي في او ممكن عن طريق الموبايل. ها هو من هنايا هما جوجهم، وهذيك كاين الاون والاوف تما كنطفيوه. هذا بالنسبه للكتاب، ها هو انا فتحته قدامكم، كيكون توضيحي فيه جميع الاشياء اللي متوفره لداخل، كيف يعني كيشرح الطريقه. وها هما الشيوخ اللي كاينين متوفرين، يعني تختاروا اي شيخ بصوته قران من الفاتحه حتى لسوره الناس، فيه جميع يعني مصحف كامل، وانتم كتختاروا المقرئ اللي كتبغيو الصوت ديالو. فيه الاذان، فيه بزاف ديال الحوايج زوينين، فيه يعني بحال اللي شفتوا تفسير كذا. يعني انا صراحه عجبني، والسعر ديالو كان زوين بزاف، يعني السعر ديالو كان يمكن 75 درهم السعر ديالو، و10 دراهم ديال التوصيل، يعني 85 درهم. وطلبت منهم في الليل، وصلني لغد ليه في الصباح مع 9 الصباح. دابا هذه العلبه الثانيه كنفتحها، طلبت واحد جفاف ديال الارض بالبخاخ، حتى هو نفس الشيء طلبته في الليل مع 8 تقريبا ديال في المساء، ووصلني مع 9 ديال الصباح. يعني كانوا بصراحه سريعين، وتفاجأت يعني السرعه ديالهم في تنفيذ الطلبات يعني اللي كيجيبوها، والطريقه ديالهم ما شاء الله، يعني مرتبين. واي مشكل لقيتوه عندهم يعني في السلعه ديالهم اللي كتطلبوا من عندهم، الا كان اي مشكل كيف ما بغا يكون انت تتواصلي معهم تيتموا جايين عندك فورا، كياخذوه ويبدلوه لك، او لا يشوفوا شنو المشكل ويصلحوه. يعني بصراحه يعني الحق يقال شهاده حق، من احسن شركات اللي ممكن الانسان يعني ثقه يتعامل معهم هي امازون. بالنسبه لهذا الجفاف هذا انا طلبته طلبيه اضافيه كانت فوق طلبي اللي طلبت، بحيث فكرت انني ممكن هذوك يتوسخ ليا وممكن نحتاجهم، طالما كانوا متوفرين فطلبت طلبيه ديال 3 جابوهم ليا. ودابا هذا غنفتح العلبه قدامكم، وان شاء الله نشوفوا واش كيف ما هما الوصف اللي كانوا حاطين في الموقع بالنسبه لهذا الجفاف هذا، اللي هو فيه بخاخ ممكن تحطي فيه برودوي، ممكن الماء، يعني سهل. والناس كانوا شاكرين فيه بزاف، يعني كانت الصويته ديال الناس كانت يعني واخد 5 نجوم. ونشوف واش يعني نفس اللي شفنا في الصوره او لا مختلف. اما دابا طلعتو نكتشفوا مع بعضياتنا، لان انا اول مره غنشوفو معكم دابا. هذا هو البخاخ، هنا كنعمرو الماء والبرودوي، هكذا كيجي الشكل ديالو. هي الحمد لله يعني الحجم ديالها كيف ما توقعته، لان كانوا كاتبين المقاس ديالها، ولكن كنت متخوفه ممكن يطلع يعني ماشي بحال اللي كنت متوقعاتها. الحمد لله يعني حجمها كبير. لو الجفاف المرافق ليها
صراحة يعني نفس الوصف اللي شفناه نفسه، ما كاينش اختلاف في شي حاجة من اللي هما كانوا حاطينها أو العكس، يعني على راه حنا شفناه بعينينا. هادي عندها ميزة هنا، عندها الجوانب شوية حورش فكيساعدوا على الالتصاق، هاهما غيبانو لكم. فلما كنحطو الجفاف كيلصق بشكل ثابت وما يستحيل، يعني خصو قوة باش يتنطر، ماشي بسهولة. الحمد لله كنعتبرها بصراحة صفقة زوينة، نشجع الناس يعني بصراحة اللي باغي شي حاجة ياخدها اونلاين، مكان واحد اللي وثيقة ونفس الاشياء اللي حنا كنشوفوها كنلقاوها كيف ما هي. صراحة يعني هذا هو اللي بغيت نشارك معكم، هو امازون. انا من الناس اللي كنشجع عباد الله انهم ياخذوا منه يتقداو، خاص حنا اكثريه الاقبال كتر عليه في ايام ديال كورونا، لان اغلب الناس ما بقاش كتخرج او تتقدى، ولا اغلب هذه المكان ديال المقبض ديالي اللي كنرشوا به البرودوي او الماء وحنا كنجفوه، يعني سهل وحتى هو يعني خفيف في الاستعمال ديالو، يعني كتحسي به يعني الانسان ماشي بخصو قوه او لا شيء، او يعني حتى في الارض هو سريع وسهل، يلف معك يمين شمال، يدخل الجنيبات، يدخل تحت الطبالي. صراحه الحمد لله رب العالمين ان على الطلبيه يعني كانت كلها موفقه. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون فاتكم، وكنشكركم بزاف على المتابعه، وبانتظار تتمه الفيديو ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.